السلام عليكم. شلون الصحة؟ ان شاء الله زينين. الحمد لله. يابا مثل ما تعرفون احنا ماخذين مقاولة مال تنظيف ومحتاجين عمال. ايش اقول بيه؟ بيكم حيل؟ شنو؟ يعني شغل؟ وينه؟ شنو؟ وينه هيك اكل اكل بسنوني وينه؟ شنو؟ الشغل ياكل بسنوني. شفت همت غير اوزع الشغل؟ جيب الشغل. هي مو لعبه، بيك حيل؟ بيها كل الحيل بيها. ان شاء الله. بس ترى انا انطي $2. هذه $2 ما تصرف. شنو ما تصرف؟ الله يخليك. لا يابا ما تصرف. ليش ما تصرف؟ شلون ما تصرف؟ تبكون تقولوا ماكو شغل، مو هذا شغل بس ما تشتغلون. وينه؟ من هو؟ الشغل هي شاكله بسنوني اكل. انت ايش تبرتني؟ ايش تبرتني؟ جيبه الشغل جيبه، بس هاي $2 ما صرف. ما صرف؟ اي شوفك زودها. شنو ازودها عمي؟ شنو نبيع طماطم ازودها؟ البصل ب 800 دينار. شلون شغله عمي حتى لا اكون ظالم وياكم، هاي $2.5 توكلوا بالله يلا. لا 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 خليها بالعدله 3. 3 شنو؟ انت جاي تشتغل على باب الله ولا عندك صيرفة؟ لا 3. كل ساعة زيد شوية. 3 بس قل لي الحكي بيناتنا. الدولار بش كثر اليوم؟ اليوم 2004. لا اخليها باشر. شنو باشر؟ البارحة عشان 206. عمي جاي تشتغل على باب الله ولا جاي تصرف انت؟ لا هو وين قل لي ايش اكل اكل وسنون. شنو؟ الشغل. اي الشغل. انت بين شاغول راح اعطيك خوش مهمة شغل. كتفي. ايش بيك؟ البارحة كنت قاعد تصير على الغاز. انا اخوك. لا شلون طالع للشغل؟ شو اسوي على باب الله ما تقول لي شو اسوي؟ استريح خالص استريح، خلي اوزع الشغل. وزع الشغل. يابا هاي قبالتكم هاي الشغل من هنا، هاي الشارع كله لحد ال traffic. نعم تنظيف ويعني تلمون الاوساخ وياه. الكراكه والمكانيس باللوري. قول يلا حتى اسجل اسماءكم، انتظرون هناك من اللوري. يلا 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 قول يلا شوية شغل. يلا من شوية صباحيات. عمي وانا وين تعطيني شغل؟ هيش اكله بسنوني اكل هيش انت مبين شغول. الحمد لله وشكر. حجي شنطك شغل، انت شوي متعوب ما راح اتعبك هواي. انت لك من هذا ال traffic نهاية الشارع حتى لا تتعب. بس هاي اي يعني حتى هاي عندي زلاطه هيك اسلس اسلس واخلص لك صدق كذي. زلاطه يعني هذا شو نريد احنا؟ وينه؟ من هو؟ الشغل. وينه؟ ذبحتني بالشغل. يلا اسم شنو؟ هاي اخاف تندعم سيارة شيء. إيه. بس مثل الصدرية. هاي اخذها وين؟ حتى شوفك لا ذبها، هاي ما عندها مال شغل، حتى شوفك سيارة خاف تدعمك ونوب يذبوك علي النوب. يا الله خوش. النوب العادة تجيب فصل ودي فصل. يا الله. يلا. يا الله. توكل بالله. توكل بالله يلا صار. يلا انا اروح اسجل اسماء واجيك. انت توكل بالله ابدي. خوش. يا يابا يا ابويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها شنو؟ شو ما مشتغل؟ اللي يشوفك اكل الشغل ما مشتغل عمي. على كيفك على كيفك، بس هد اعصابك، استريح. شو استريح؟ استريح على كيفك. شو استريح؟ يلا قول. بس اريد اسالك سؤال. قول. السيارة تمشي بلا بنزين؟ لا طبعا لا بنزين. رحم الله والديك. بني ادم يمشي بلا اكل؟ لا الا اكل. غير اتريق يا بعد عمك. حجي رحمه لوالدك تريق على السريع. وفضني المقاول راح يحاسبني راح يبطلني من وراك. صار دلل. تعال تريق وياي على الوهز. ما اريد. ها شنو؟ هذا بسط. شو وردي بنفسجي؟ مو زارعينه وين شوندر. تريق وفضنا على السريع. النوب قام يشرح لي. انا اذا ما اطق هيش بيدي وارتاح واخليه ينفض تنفض. اويلي يا أبي. يا ابا يا ابوي. ها حجي. ها خلص الغداء؟ الحمد لله. الريوق عمي بعد عمك، الريوق تريق توني. ها تعتبره ريوق؟ اي عمي بعد عمك. هسه بين ساعتك؟ هسه بال8:30. شنو هي ورا الريوق؟ شوي استكانة شاي. استكان شاي بعد؟ مو انا شنو ما ارتاح ايش انا عاد 13 هاي المزاج مالي ما استكانة شاي. يعني دوخ جمجمه؟ ايوه. انت باقي مومياء يا جمجمه، انت كلك جمجمه. الله يخليك. اي والله. انا شنو بس خلنا اخلص اكل هيك امرعده مرعد. هسه شفته من اكل. هو اشتغلت متر انت؟ بس خلنا اشرب 5 دقائق شاي. صار. حجي ما ظل وقت. صار. انا رايح. هذا عصبي كلش. السلام عليكم. سلام هلا ومرحبا. ها خالي خلصت شاي؟ اي والله كلش خلصنا كلش. بتوكل بالله. أيوة. المراقب راح يجي فوقاي، يلا حتى تنظف. بس شني ورا الشاي واحد غير يطق له جقاره شوي راسي داير. جقاره؟ اي والله. ليش ما اجيب لك نرجيله فد مرة حجي؟ لا بس جقاره شرب. طاولي؟ لا بس جقاره. شنو جقاره؟ عمي الوقت راح يخلص، الله يخليك. عليك انت بس. لا بيش ساعتك هسه؟ هسه بال10:30. رحم الله والديك، بس اعطيك لي جقاره. هسه غير تخلص الجقاره، وش يقول لي اكل الشغل اكل. هو وينه؟ اكل اكل. من عشاء يا جماعة بيها شو اسمه؟ ريحان. السلام عليكم. سلام لو مرحبا. عمي ما كملت الجقاره؟ هاي الجقاره قصة عنتر سويتها؟ كملت الجقاره. ما تقول ايش وقت تشتغل؟ على كيفك، لا تصير عصبي. كملت الجقاره الحمد لله والشكر. هسه نقوم شغلنا. قل لي بيش ساعتك؟ ما عليك بالساعة. غير اعرف الوقت. مو شماله تقول لي اخر الشغل اكل. اشتغلت انت؟ 11:30. 11:30 هم يلا نقوم نتوضا نحضر روحنا للصلاة بعد عمك. امنت بالله. كمل الصلاة وقبل على الرصيف تنظف. الله يخليك حجي. صار تدلل. اكل اكل. يا الله. السلام عليكم. السلام هلا مرحبا. حج ان شاء الله خلصت الصلاة. الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. أيوة. تريقيت. الحمد لله. شربت شاي. الحمد لله. سيجارة. الحمد لله. وراها غدا. الحمد لله. هم يلا تقوم تشتغل هسه. اي مو تدلل من هاي العين وهاي العين. هسه انا مستعد، كلش مستعد. يلا. اقول لك بس عندي سؤال. شنو عمي؟ بيش ساعتك هسه؟ شو لك بالساعة؟ غير نعرف الوقت؟ بالوحدة الا عشرة. هاي هي انتهى الدوام. انتهى الدوام؟ ايه. والشغل؟ اكل اكل. شلون؟ ذبحتني. شغل اكل اكل، اشتغل بيدي احسن.